يا راجل حرام عليك، يا راجل حرام عليك، زهقتنا في عشيتنا. اصبر اصبر. تعمل ايه؟ اعمل ايه؟ في حد يربط الفرخه بجنزيره الا انت؟ يلا يا يا اخو حرام كفر. عليك. العيال الله يا العيال جعانه، كفر. العيال جعانه. سيب بس الفرخه، العيال جعانه. حد بيربط الفرخه بجنزير وقفل الا انت؟ حرام عليك، هتروح من ربنا فين؟ يلا يا ظلمه. هات هات الفرخه تودي العيال جعانه عايزه تاكل. هات الفرخه. طب بذمتك ودينك حد يربط فرخه بجنزيره الا انت؟ الكفر بدأ يدق بابني. لما تطبخوا لي فرخه يبقى دي، يبقى احنا كده في ايام ابو لهب. ابو لهب؟ يا عالم يا كفر، يا استغفر الله العظيم يا رب. ده فرخه بيضه وانت شاري كله لحمه؟ ده فرخه بيضه. ودها فين؟ ودها فين عينه؟ يا نهار ابيض. حتى النوم مش عارف انام شويه يا ظلمه. حد يربط فرخه بجنزيره الا انت؟ فضحتني. اوديها فين؟